واش راه صاري. سقسيني البارح كيفاش بدات. اسمع قصتنا عقلك يدير arrêt. بديناها بفكرة وبيها حبينا نبنو البلاد. درت النية قلت من بعد كل شي بان. البنات، عجبتني الفكرة تاع la caméra cachée، surtout كيف قلنا نتوما على بالكم بلي في les caméras cachées كاين بزاف المدرحين. حنا في كاع نديرو caméra cachée حبينا ندرحو شوية. L'Algérien بحد ذاته complice، وين تحطو يركب، وانا حبيت نثبت هذه الفكره. ما نطولش عليكم، خليكم تشوفوا وانتم تحكموا. وشنو، ما تنساوش ديروا لنا des j'aime وعطيونا رايكم في la page Facebook كاع نديرو caméra cachée. كل مرة وين رايحين شقرب طالعين وهابطين ومازلنا واقفين. Bonjour. السلام عليكم. سلام. هذه c'est première. Ah bah avec plaisir. plaisir. انتي راح تخدمي واقيلا madame؟ Oui. ربي يعاونك. كاع رانا معاها باش تحبي الخبزة. يا خو ما تخافش la vitesse. انا معليش ندوبليوهم كاع. لو واش تحبي خي ماشي caméra cachée. لا لا خو، ما عنديش الوقت انا la caméra cachée، معليش je réponds على واحد ال numéro الله علاش؟ يخليك. ياك حسيتي بيا ما على بالك وليا نخدم في طاكسي باش نوكل دارنا. ربي يفرج عليك. ها. ربي يفرج. سبحان On se sacrifie كامل هكا باش نديرو. والله راني sacrifiée، نخدم في الطاكسي يعني وما لحقتش رمضان، راني نخمم في رمضان هذا ما كان. انا اسمح لي دقيقة برك يا اخو، معليش. بصح بالكم شنو، نبدل la paire de lunettes parce que هذا يعرفني يقول لك مازالها. جاتني مليحة هذه، الله يخليك. معليش مدام، نروح معاك la banque تجبدي لي شوية سلفيهم لي نعطيك فوتوكوبي تاع la carte d'identité. ما نخدمش في la banque، خدمي direction. معليش la banque. أنا اللي نخدم. تخلصي فيها. انا بعيدة بزاف. مازال ما خرجتش même pas، قلت لك ما j'ai pas carte magnétique. معليش نديك انا la banque madame، سلفي تعيشي لي برك، حطيني الله هنايا. يعيشك. تعيشي s'il vous plaît. مدام سمحي لي ما نحطكش ولا غير راني Non, حاصله. s'il vous plaît, non. C'est une caméra cachée, قولي لي من دوكا. Déjà votre voix me مدام انا paraît. مانيش قادرة على عشاء ليلة تقولي لي caméra cachée. S'il vous plaît, je sens que c'est une caméra cachée. والله ما كيحسها بيا madame. Je sens que c'est une caméra cachée. Et derrière moi, j'ai vu خلاص. عينها. صباح الخير. ونجوزوها بصح. اسمح لي يا خو. ونجوزوها. واش نجوزو؟ Caméra cachée. يا ما عنديش وقت ندير caméra cachée، déjà je suis énervée، la nouvelle collection ما جابوش فيها le rouge، c'est pas normal. علاش كامل؟ عرفتيني دوكا مدام، خلاص. وفقتيني. C'est bon, là, votre tête me paraît familière. Donc cet épisode il est raté, apparemment. انا pas raté madame، على بالك خاطر لو كان نراطي واحد ال producteur يدير فيا حاله يجيبني برا. دوكا صح الخبزة شحال؟ قول لي شحال حبيت نعطيك فيها، ما كاينش مشكل. 100 مليون. عاوني برك، والله العظيم غير عندي واحد ال responsable. 100 مليون تاعتكم. علاش خويا شفتي لي هكا يخي ليا انا ستار. انا هاكا راح تعاوني انايا ماشي la واش نعاونك؟ production. انا نعاونك نطلع معاك السيمان بالك ولا نجيب لك خدمة؟ واش نعاون نتخلق je fais علاش بصح؟ Je fais لا. Semblant. لا هذه خدمه، عباك اللي يطلع السيمان خدمه، انا هذه خبزتي. Bien عباك sûr. والله غير عندي un responsable الله لا يشوفك. L'équipe كوبيتو يا اخي كلش. ها هي خلاص. شوفي madame. Oui. Puisque كي تعرفيني و... Oui, je vous ai reconnu. باش تعرفي برك بلي خدمتنا واعره. عندي producteur لو كان ما نديش la matière عشية البيرو يصرى فيا العجب. الله يعيشك عاونيني برك هكا بيناتنا. شوفي نقول لك زعما سلفي لي دراهم. Oui. وانتي تنرفي قولي لي ما نمدلكش، وكيفاش هاد العقلية نطلع في طاكسي تقول لي دراهم ومنا انا نقول لك ما نحطكش، نديك دوكا الحاسي مسعود وكان ما تعطينيش 5 ملايين. لا لا. وتنرفي الله يخليك، تنرفي وقولي لي نحبط دوكا. والله غير عندها la fièvre ماما قالت لي روحي دوك tout de suite. والله غير دوك نحطك مدام، يعيشك خدمي معايا غير هادي. Passer à la télé. C'est pas grave. والله العظيم. I'm sorry. وال numéro تاعك كيفاش؟ في ال numéro ديالي؟ اه. شنو numéro؟ ال numéro تاعك. Social باش ما ال numéro تاعك اللي عطيتهولي. تاع l'assurance؟ لا ما عطيتكش numéro. ما عطيتلاش؟ Non. صح معليش، قلت لك عاوني، انا نعطيك ال numéro تاعي. انا دوكا نعطيك خلاص. Numéro، عاوني برك. دوكا صمتيه. اه؟ دوكا صمتيه. علاش صمتو؟ ولا غير normal، au contraire انا شفتك ناس ملاح هكا قلت لك عاوني، يكون واحد اخر ما نقولش نعم، بينا ناس عاوني ملاح. باش نخدمها. باين عليك ناس ملاح. Les apparences sont souvent trompeuses. Oui mais وجه الخروف معروف ثاني. بصح انا ماشي خروف. الله يعيشك، قولي لي برك شحال نخلصك؟ نخلصك l'équipe هنايا خلصوك. واش تخلصيني؟ تعاونيني، حتعاونيني. ما تخلصيني والو. لا لا صح ولا غير لا لا والو. Sérieusement. Non خاه. Normal ولا غير يعطيو لك، ما كاش لا لا مشكل. ما تعطوني والو، non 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 jamais. واش machine هادي باش نشوف يا الخريطة؟ سيدي تعاوني الله يخليك، والله شنو غير ماشي؟ نحاوز والله. ما يحاوزش، حاوز غير جاي caméra cachée. Essaye برك نخرج هكا و essaye تقلق، يرحم والديك. كيفاش؟ الله يعيشك، الله يعيشك، والله عباك نتحاوز sérieusement نهضر معاك. انا بالي ما حش نجيبها ولا ما حنجيبها. معليش خويا عاوني. هاد la discussion اللي جات كامل تكوبا في المونتاج. لا هذه كاع ما كاش، انا نحل فيك باش نعاودو. الله يخليك والله العظيم غير مانيش مليحة، الله يحفظك خويا. واش حبيتي بصح واش ندير لك زعما؟ ما شوف هكا نقاري نروح نشوف هذيك la robe وانت تنرفه، هذا ماك والله العظيم غير ما نقدرش ندخل البيرو. نقول الله كلام يعيشك. فاحش ما نقولش. ما لا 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 لا. شوفي تنرفي تاع الصح، تقولي لكم شي شوية دوك نجبدك من شعرك ومشي شوية دوك نضربك، فهمتيني؟ الله يخليك. لا. هيا on refait l'équipe. بسم الله. مدام والله غير راني محتاجه نقصدك في 5 ملايين، والله غير عباك رمضان و عباك نشري نعاود service à table ما عاودتوش هذا رمضان، و les rideaux تاع الكوزينة salle à manger والله ما شريتهم. 5 ملايين بزاف non. معليش اعطيني اللي قدرتي مدام، المهم عاونيني والله غير رد لك، نعطيك فوتوكوبي تاع la carte d'identité، نروح معاك حتى للدار نجيبهم لك حتى للدار. الله يعيشك. 5 مدام. ملايين c'est beaucoup non بس. نقول لك حاجة مدام. Oui. انا راني محتاجه، راني خدامه على روحي. ربي انا كاع دوكا رانا خدامين نقلع على روحنا. نحكم l'autoroute نروح لحاسي مسعود كورسه، كي نوصل تعطيني 5 ملايين. شنو؟ كيفاش؟ 5 نحبط على هنايا وين؟ لا لا كورسه مدام، انا ندي كورسه لحاسي مسعود. Ça va pas non. أنا راني خدامة على روحي. هنايا non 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 لا لا يا اختي ça va pas non، حطيني هنا، حطيني هنا s'il vous plaît non non. مدام ما تمسينيش، انا نديك لحاسي مسعود. La police ils sont là، هم هنايا، هم هنا la police. خلاص روحي la police، انا راني حاسي مسعود. حلي الباب non، نحبس هنا، نحبس هنا، لا لا مدام. انا نحكم l'autoroute. لا لا حطيني هنا، هم la police، هم la police non. حبسيهم، انا نقول لهم هي قالت لي ديري الحاسي لا لا. مسعود. لا لا ما ديريش حاسي مسعود، لا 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 لا، قلت لك نعاونك بالشي اللي نقدروا. كي تحبي اسمعوا. نخلص. L'équipe نبداو d'accord؟ يا d'accord. بهدلتوني يا l'équipe، وانا غير طلعت بديت بال numéro. حطيني هنا. انا مدام انا حطيني نروح هنا. الحاسي Non، مسعود. Non. ما تمسينيش مدام، ما تمسينيش. Laissez-moi descendre هنا. ما تمسينيش، ما نحطكش Non، مدام. Non، انا نروح Non، الحاسي مسعود، انا Non. خدامه على شغلي هنايا. Non حطيني هنايا s'il vous plaît، لا لا. غادي نهبط لك من الزجاج، انا باك انا ما نسني تشوفي، معليش تفتحي الباب ولا تخليني نهبط من الزجاج parce que خويا مازال ما كملتش الماكياج، علاش راك دير لي هكذا؟ علاش يا خو، علاش راك دير يا خويا، علاش ما نقدرش انا ندوز بلا ماكياج؟ يا اختي الماكياج ديالك ديريهم بعد، ديريه العام الجاي، راني خدام. معليش فتحي الباب، معليش راح نكسرها باك. خلاص كملت. شوف نزيد برك شوية هاد la couleur، شوف معايا وين راهي اللي مليحة. C'est bon. نحبس نشري هنايا. شنو تغلق عليا la voiture؟ Mais ça va pas. عليك la voiture، نحبس نشري. Non non non. مدام، نحبس نشري باش نكمل طريقه طويله، نشري ما قلعه، ماني حنحسي نسعود. نشري طعامه ولا شيء. مدام، انا حنحسي نسعود. انا je vais casser la vitre ولا je vais، non، c'est bon، c'est bon. ديري واش تحبي. C'est bon، c'est bon، c'est bon، c'est bon madame، c'est bon، mais ça va. Déjà البوليس او جاي يقول لك سرقه المراه. Ça va pas، non. Mais vous êtes folle. سير خويا، انا الماكيه بعقلي. نقول لك شحال ندير. عندي الوقت. سقسيني البارح كيفاش بدات. لا ماكي بعقلك. لك دير اري، بديناها بفكره وبيها حبينا نبني. صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا إن شاء الله، إن شاء الله يجي علينا بالخير. منخلي حتى مكان، خلوني نحلم، بنينا فاميليا. صحة فطوركم و هاكو جبتونا كما يقولوا، يعطيكم صحة. هذا commentaire شباب ولا غندير له j'aime. كيما شفتوا في la caméra cachée، حمزة فاق لي ولعب معايا حتى الاخر. تفضل حمزه، مرحبا بك. الله يسلمك، السلام عليكم، صحة رمضانكم وصحة فطوركم. الله يسلمك، صحة فطورك. الله يسلمك يا زاده. قول لي حمزه، Oui. Tellement عجبتك لعبت معايا حتى الاخر؟ Pas forcément عجبتيني، غتيني beaucoup plus. خفتي يحوزوني من الخدمه؟ Bien sûr، الخدمة راهي عزيزة، bien sûr نخاف عليك. قول لي واش من هو ال moment اللي قلقتك فيه بزاف؟ Le moment اللي قلقتني فيه بزاف، c'est la deuxième fois كي خرجنا من ال magasin deuxième، كي ستي قلت لي نزيد معليش نحبس نماكيه، وانا يعيطوا لي رواح الخدمة كذا من هيك، donc تما هبلتك. اه، تما تقلقت، ما تقلقت صح. Justement، حابة نعرف لو كان ما فقتش بلي caméra cachée، واش كانت راح تكون la réaction تاعك؟ La réaction تاعي، la réaction، الحمد لله ربي جينا في هذاك النهار كنت مليح فيها، sinon autre jour ça a été différent كيما نقولوا. راكي تعرفي الجزائرية ما تقدرش تستنى la réaction ديالهم، استنى كلش، donc c'est ça. حمزة فشلني كيف عقلي واش ام دي بال commentaire تاعو، هو قال بزاف على كل حال، بصح الواعر فيهم كامل هو ولا غير عيب عليك واش راكي ديري. انا نقول لك يا خويا العزيز، ولا غير ماني ندير حتى حاجه، la preuve، les victimes تاعي راهم قدامي، راهم فرحانين، ما زعفوا عليا ما والو، وانت كمل شوفني هكذا، على خاطر حنا البنات ما نفشلوش. وكازانوفا بال commentaire تاعو اللي يقول لي فيه علاش انت ماشي سهله، انا نقول لك يا خويا العزيز، والله غير انا ماشي قبيحه، برك منين داك لازم نقباحو، هذه هي l'ambiance، ال concept داير هكذا، اسمح لنا. والسي ما على باليش est-ce que طفله ولا ولد، قلت لي دخليهم مع عقلهم، ولا غير انا خرجتهم مع عقلهم. انت دوكا قول لي واش معناتها دخليهم مع عقلهم في commentaire. واميمه اللي قالت لنا يعطيكم الصحة البنات، فكرة هايله، الجنس اللطيف نتوما دائما في القمه. انا نقول لك يا اميمه، انت اللي راكي في القمه كي راكي تبعي فينا، يعطيك الصحه، كملي هكا. حمزه، اليوم رانا quatrième jour تاع رمضان، قول لي راك abonné معنا في la page فيسبوك؟ Bien sûr. واسمها؟ كاع نديرو caméra cachée. يعطيك الصحه، وانتم تاني abonnez-vous في la page فيسبوك تاعنا، كاع نديرو caméra cachée. همي ضحك.